جريدتكم جريدة إلكترونية مغربية مستقلة. جريدتكم هي قاطرتكم نحو إعلام مهني ومستقل. أنا خويا مهاجرة بالطيارة الإسبانية. أنا عندي واحد المشكل ديال الاغتصاب ديال ولدي، صيفطته عنده 12 عام، ملي كان عنده 12 عام صيفطته للدار ديالنا، وسط الدار ديالنا اغتصبوه جوج خوت اللي هما ولاد خويا، حاشا ولا يكون خويا اللي اغتصبوا ولدي. شدوا واحد تكرفس عليه، واحد سد ليه فمو وشد ليه ايدو على الكرسي وشد عليه موس، والاخر اغتصبوا، لانهم هما باينة كانوا كيغتصبوا بعضياتهم، ما كيحشموش الخوت من بعضياتهم. داكشي علاش شدوا ولدي وداروا ليه هاد الحالة. واحد شدو من اللور كتفو وكيهز عليه الموس باش ما يقولهاش، الا قالها شنو هي 12 عام كيهدوه بالقتل ديال مو، ما غاديش يخاف، ضروري غادي يخاف، خايخاف على مو على حياته وما غاديش يقولها. قالوا لي الا قلتها نقتلوا لك امك وغتبقى بلا ام، انت ما عندكش الاب، يعني مفرقه انا مع باه، وزيد الام حتى هي. الدري تاع 12 عام في ذاك الوقت راه الخوف، ما كاينش تليفونات، ما كاينش الواتسابات، ما كاينش كاميرات، يعني normal الدري ما قادرش يقولها، وبقى داكشي عايش معاه. مشى كملت العطلة الصيفية ديال 3 شهور، مشى كيقرا في بداية السنة، شديت انا العطلة لان كنخدم ما نقدرش نخليه معايا العطلة، عاود ثاني صيفطته، عاود شافوه ثاني، عاودوا سدوا عليه في براكسهم حيت ولفوا فيه ثاني بالتهديد في ذاك الوقت، عاودوا مارسوا عليه المرة الثانية ملي ثاني عاود جا ولفوها فيه. الدري نفس الطريقة، الخوف، التهديد، بكل شيء. كمل العطلة مشى بحالو الدري، صافي مبقاش جا، ضرب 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 شحال، صافي ما بقاش جا المغرب. الدري بقى عايش معاه هذاك الشيء، عايش معاه عايش معاه عايش معاه. اش دار تا هو مشى دار نفس الشيء لواحد اخر، حيت قال لك عندي الانتقام. ملي قال لي يا ماما راه وقع ووقع ووقع وها فلان، يعني صعوب عليه باش يعاود، ولا راجل، راه ولا راجل 12 عام وقعت الواقعة، ودابا راه ما قال لك 32 عام، راه 32 عام عباد الله، راه صعيبة باش يقولها. راه انا ما كنشوف الفيديو كيوجه هادشي لجلاله الملك وكيوجه للوكيل العام، راه والله ما تصبروا ليه، راه بزاف عليه. راه قال لك صعيب عليا باش نعاودها في هذا الوقت، راه قال لك مازال غندخل المغرب وغيشوفوني كلشي عائلتي، راه صعيبة صعيبة صعيبة. انا من داك الوقت اللي هنا راه انا كنتعذب، راني وليت خاطئ اسبانيا المغرب، اسبانيا المغرب، والشيطان عليا انا الفلوس، لا، ولكن حق ولدي ما خصوش يضيع. انا ولدي دارت هو راه خد العقاب ديالو، يعني حتى هذا اللي ركب فيه داك المرض ياخذ العقاب ديالو. واحد راه مات مشى تحرق هنا وباقي والاخر هذا كان مخطي. علاش؟ حيت هذاك الشيء عارفه عنده في الداخل ديالو، ولكن كتخاف من اقرب الناس ليك. وانا فين ما نجي يقول لي عمتي اش جبتي ليا، عمتي اش جبتي ليا، هذاك في المود ديالو عطينا فلوس العشاء ديالو، راه حنا ما بيناتنا والو، راه حنا كنجيو للدار كنضحكو كأي عائلة، وفي الاخر تغدروني وكنعرف والله ما صيفط لي فلوس العشاء، ما نصيفطهاش، امو ديما كتمرض نصيفط لها فلوس الدواء. هما كان في راسهم هادشي هما؟ لا راه يكون ما في اخبارهمش، حيت انا حتى الصيف عاد خرج هادشي اللي دارو ولدهم هادشي، ولكن ماشي يعني ولدك بوحدك كتصيفط، يعني باقي صغير، كنجيبو حتى المطار كيركب، كتجي ليه امي كتلقى ليه في المطار كتجيبو، لا هي اللي مربياه، واش الجدة هي اللي مربيه. حنا في دار وحده، في دار اللي تولد فيها كاينين هذوك الوحوش، علاش ما عندكش؟ انا خفت لي يديوه ليا لهيه، صدقت طايحة في مشكل. ولدي دابا مرض ليا، ولدي ما حيتش لا سميتو ديالو، ولدي مرض نفسيا، دمروا ليه نفسه، دمروا ليه حياته، دمروا ليه حياتي، الله ياخذ فيهم الحق. ودابا كنطلب من جلاله الملك، اسيدنا راك موصي علينا، اسيدنا راك موصي.